اقرأوا وارقى القول الأعظم والأرقى. رتل وتدبر كي تغدو روحك أطهر قلبك أنقى. آيات شرحت لي صدري وأريج عطر لي عمري. قلبي ممتلئ بالشكر ولساني رطب بالذكر. خير الأمة من عظمه وتعلمه ويعلمه. فجزى الله أناسا عملوا كي نحفظه كي نفهمه. اقرأوا وارقى يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين الله الله، في كل وقت وحين الله الله. حسبي ربي جل الله الله الله، ما في قلبي غير الله الله الله. حسبي ربي جل الله الله الله، ما في قلبي غير الله الله الله. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على